مرحبا. هلا. مرحبا. هلا. من العراق انا جاي. اي شو تريد؟ جيت اغني، مو سوبر ستار شنو؟ اوه. نسيت. برنامج هنا؟ نسيت. وقف. اي يا الله. بلى. عندي اغنية امي دزتني اغنيها. من دزت؟ قالت لي صوتك حلو. من دزت؟ امي. امك. اي. دزتها. اي. تغني. اي. بالعافية. اي. الله يعافيك. عندي اغنية اسمعك اياها، اكبر واحد ما مغنيها. ماشي، بس خاف بيها تراب شيء. مو قديمة، لا. جديدة. يعني ما نفيس. ما نفيس يعني. اي. باسمك هي؟ لا، باسم جيرانه، هو مطار. اغني؟ ابوي يا عمي جاي ماطور سيارة من شو اسمه؟ منافيس. منافيس، سلاكيكي، اي شيء. يلا غني. اقف على الخضرة؟ على الخضرة، اي، على على الخضرة وعلى الفواكه. انت جاي من العلوه؟ لا، انا مو هزلي شوية، اضحك انا شوية. اغني. يلا غني. امك على البيت، امي على الربيل، تغسل مواعين، تجلف ملابس، تعصر ملابس. يا على البيت؟ امك. امي. مو هي يا اخي، هي الاغنية امك، هي الاغنية، اغنية امك. اغنية؟ لا، اغنية. من جايبين هذا؟ يا اخي منو دخلك هنا؟ منو دخلك؟ مو جيت من تجيب طاري امي ما تم الا نفسك. يا اخي لا تقول جيب طاري امي، ترى اني عصبي. احنا دمنا حار، ترى بالقران دمنا حار احنا، زين؟ لا اقعد وتشد. مو علي. خلنا نكمل يلا. تحكي. تعبان علي؟ مو علي. هسه اكمل انا. امك على البيت، امي على البيت، تغسل مواعين، تجلف ملابس، تعصر ملابس، شو تريد امك من تجي؟ تخلص التايت وتجي، ايش وش عندي؟ خليها امك تشتكي، اموت واخلص، شوكت اخلص، خل تجي خلها، والله لطفها، خل تجي خلها، والله لطفها، فتحين وكالة ما تقل لي الها، كل ساعة وشوية تجي تطلب من عندنا ما ادري شنو، ايش اريد وش عندي، خليها اموت اموت واخلص، شوكت اخلص، اموت واخلص. عزلنا اخي، عزلنا. شنو خلنا نكمل؟ مو جاي يستقبلني؟ تفضل. سوبر ستار والله جايك من هناك لهناك. اطلع برا. عم الله لا يعطيك. يلا. ما زال انت هيجي، لا جايين دافعين كراوي. لا روح روح. ومسوي جواز. يلا.